من بعد ما مشينا طرق ليل complet من قسنطينه حتى رانا قريب الام طبول، رانا قريب للحدود التونسية. كاين وحده انصرعت منايا رقدت، وانا وسيلة هاي فطرت سمعتنا ناضت، وانا وسيلة مازال حيين والحمد لله. رانا نواصلوا في طريقنا في اتجاه الحدود الجزائرية. شوفوا كي لحقت لتونس، تونس يترحب بيا. سبحان الله، سبحان الله، شنو الشتا؟ Oh my God، سبحان الله، ليكو ليكو ليكو، oh my God. Bonjour les filles. شنو هاد l'énergie الميتة هادي؟ راك تغمو فينا مع الصباح. هيا نعاود لكم deuxième chance. Bonjour les filles. صحيتو يا الفنيانات، تدوي نظرة en fait هاي 12 ونص تاعك ما نديرش مع ال trajet et tout, c'est pas facile. Eh ben باش نقول لكم انا tout d'abord انا في المالديف. Allez là les filles, sincèrement la plage دوك نوريكم، c'est magnifique. انا في تونس، جينا لتونس par route دابا for the first time نجي طونوبيل. C'est génial، تقدروا تروحوا وين ما حبيتو à l'aise. L'habitude soit نجي مع les groupes par bus ولا نجي par avion, mais cette fois-ci c'est génial والله.